السلام عليكم حبابي الغاليين، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. سكينة كلامور تعرضت لواحد الحادثة ديال السير اللي خطيرة، ولكن الحمد لله يعني غير السيارة ديالها اللي تقاست. فغادي نخليكم مع الفيديو وتسمعوها شنو قالت. ولكن قبل هادشي كامل، اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناة. القناة باقا صغيرة فما فيها باس الا عاونتوني شوية بالاشتراكات ديالكم، باللايكات ديالكم، ب les commentaires، فبالتفاعل ديالكم على الفيديو. اليوتيوب كيقترح قناتي على ناس وحدين اخرين، وبهكذا كنكبروا العائلة ديالنا. فنخليكم مع الفيديو. شوف الضو اللي كاين تاع l'autoroute، هاد البيضة صغيرة هي اللي كتقول لك راه كاين واحد المشكل وكاين les travaux. شوف voilà، شوفوا هاد البيضة قداش تقول لك لا الكاميو شاف هاد الطريق، هاد الاشغال. لا انا شفتو، لا اللي ورانا شفتو. دخلنا كنا غادي نتقالبوا، كنضرب في جوج طوموبيلتي، عطيتهم طريق انايا وضرب هاد الشيء هذا. فالحمد لله على السلامة. كذلك هي نشرات عبر خاصية story انستغرام: الحمد لله على لطف الله، ورسالتي لإدارة طريق السيار، ديروا معاينة في النقطة ديال الكيلومتر 157 حدا بن قرير. فالحمد لله على سلامتها.